السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى أفضل خلق. النهارده جايلكم فيديو جديد، وطبعا يلا أحكي لكم قصة برضه بنروح فيها المدرسة. كان يا مكان في زي الأسد كان في دب صغير كان يقول: أنا لا أستطيع أن أروح المدرسة ولا أتعلم ولا أتدرب ولا أتعلم. فقعد الدب الكسول ده ما يعملش حاجة، ولا بيقرأ ولا بيذاكر ولا بيجيب الكتب ولا أي. أنا من قبل ما أمي تقول لي: يا جماعة هاتي يا حبيبة الكتاب ذاكري، أقوم واخداه بس ده قبل ما ماما تصحى أساسا. أقول لها: يا ماما خلاص شبعت نوم، أطلع برا أشغل التلفزيون أقعد أذاكر فينش. بعد ما ماما تخلص بقى نومها تصحى. يعني أنا عملت كده امبارح على فكرة. يلا بقى نشوف قصة الدب. بعد كده راح في يوم من الأيام لأمه، قال لها: أنا كمان يا أمي أستطيع أن أقرأ. مسك الكتاب لكن قعد مش عارف برضو يقرأ. قال لها: للأسف يا ماما أنا مش عارف أقرأ. فراح بقلب لبابا، لقاه قاعد يعني على الكمبيوتر فوق. قال له: أنا كمان يا أبي أستطيع أن أجهز. قال له: طيب يا حبيبي. قعد برضو شده ومش عارف يدوس على ايه، فدوس على اي هبل بقى. ان او بي قعد يدوس ان او بي لغايه ما عرفش. قال له: ايه ده قال له ابوه بقى رد عليه، قال له: ايه ده يا عزيزي، دي كلمه ايه دي؟ مش عارف. فهو ابوه مسح الكلام. فهو قصدي اول حاجه هو قال له: انا مش استطيع ان افعل. فهو قام بقى كان زعلان، فهو مسح ابوه وذاكر هو بقى. بعد كده يوم في الايام راح لاخته، قال لها: انا كمان يا اختي استطيع ان ارسم. فقالت له، فادته الكتاب، كراسة أو كتاب أو أي حاجة، يعني اللي عندنا كراسة أو كتاب أو الأجندة اللي احنا بنكتب فيه، ماشي. واداها الألوان والقلم عشان يرسم طبعا، ماشي. فهو معرفش يرسم، فقام شخبط. أخته بقى مسحت بالأستيكة وزعلت. قال لها: أنا آسف يا أختي، أنا لا أستطيع أن أرسم. فدخل بقى أوضته وقعد زعلان ويعيط ومش عارف يعمل إيه. كل ده عشان ما اتعلمش. تعلموا يا ولاد، كل ده عشان ما اتدربش ولا اروح السباحة ولا. الله يا رب، حتى لو تعبان ما تروح. ما انا كنت تعبانه يا ما شاء الله ورحت. في ايه؟ ماشي. فأبوه مرة راح له وقال له: ماذا يا حبيبي لا تعيط. قال له: انا لا استطيع ان اعمل شيئا يا ابي. قال له: بصي الصورة دي يا طفلي. قال له: شفت لما انت كنت صغنن ومش بتعرف تمشي ومامتك علمتك وبقيت تمشي؟ قال له: يا اوكي يا ابي. قال له: يعني لازم تتعلم. قال له: اوكي يا ابي انا هتعلم. فينش الحدوته. نستفيد ايه بقى؟ نستفاد ان احنا نتعلم. عشان ايه نتعلم ده؟ عشان منبقاش فاشلين، منعرفش نرسم ولا نذاكر ولا نقرا. اقفل يا مصطفى.